ناس كتير اتكلمت عن التطبيع. بصراحه انا مش عارف برضو ايه المشكله يعني. وعلى فكره انا مع الدكتور الكبير توفيق عكاشه في التطبيع مع اسرائيل الصديقه. ايه المشكله انك ترجع تتعامل مع ناس قتلوا اخوك ورملوا اختك ولا مؤاخذه اغتصبوا امك؟ عادي يا باشا، احنا ولاد قصدي احنا ولاد النهارده. اهلا بيكم في سيلفي تيوب. قبل ما نتكلم مع الدكتور توفيق عكاشه عايز اقول لكم ان رغم اللي حصل في ناس لسه بتحبه. سالتهم ايه اللي مخليكم تحبوه قوي كده؟ قالوا هادي كده وراكز ورصين. عشان كده احنا مع الرصين توفيق عكاشه. فعلا كلنا مع الرصين توفيق عكاشه. على فكره الهجوم على الدكتور توفيق عكاشه ملوش اي اساس من الصحه. هو اللي يقول لك نسقط عنه العضويه، تسقط عنه العضويه ايه؟ هتجيب زيه منين؟ ده الوحيد اللي ليه احتكاك مباشر مع السياسيين القدماء، يعني خبره. مين اللي حط الفيديو ده؟ وعلى فكره بقى اللي ماسك الفيديو ده على الدكتور توفيق عكاشه عايز اقول لك ان ده قمه الاحتكاك السياسي. ملناش دعوه بقى باللي يقول لك ده حك، ده موضوع تاني. وبعدين يا اخي ايه المشكله انه يبوس ايد صفوت الشريف؟ رمز وبيحبه ومعتبره ابوه. فندم لو صفوت الشريف العقل مدبر لموقات الجبل بس. صفوت الشريف العقل المدبر لفساد مصر. ده ابوك؟ وبعدين لما اتضرب بالجزمه، انتوا فاكرينه حاجه وحشه انه اتضرب بالجزمه؟ ناس كتير اتضربوا بالجزمه زي جورج بوش وهيلاري كلينتون. playing about to. يا جماعه حرام عليكم، اتقوا الله في الدكتور، ارحموا الدكتور. فضل المجتمع ينافق العكش وقت طويل قوي يقولوا يا دكتور يا دكتور، وكلهم عارفين مش دكتور. هو خريج معهد خدمه اجتماعيه كفر الشيخ بتقدير مقبول. خدمه اجتماعيه؟ العكش؟ ما ترد يا دكتور. انا معايا دكتوراه مضروبه مزوره. لا يوجد جامعات في امريكا باسم الجامعه اللي انا كنت فيها. ليه كده يا عكش؟ طب هو عكاشه كان رايه ايه في اسرائيل قبل ما يوصل المجلس؟ ايتين اللي خلفوا اسرائيل. طب لما وصل بقى؟ انا لو دعاني الكنيسة الاسرائيلي لكي القي كلمة ساذهب الى الكنيسة الاسرائيلي والقي الكلمة. شريطة. ايوه، ايه الشرط؟ اكيد غزه تتحرر او يفرجوا عن كل الاسرى. قول يا راجل وفرحني. شريطة الا اتحدث الا باللغة العربية. لغه عربيه؟ بس انت اكيد بتعمل كده عشان القضيه الفلسطينيه واهلنا في غزه. غزة ايه ونيلة ايه؟ بلا غزة بلا مصيبة بلا نيلة بلا هباء. يا راجل ليه كده بس؟ الناس اللي اندهشت لموقف توفيق عكاشه للتطبيع كانه اول مره يقول الكلام ده، تعالوا نشوف حته من البرنامج ده. متميزه مع عدد من اليهود العرب الموجودين في اسرائيل. إذا أنت توافق على تصدير الغاز لإسرائيل؟ انا لا ارفض تصدير الغاز لاسرائيل. نفس البرنامج بقى بس نغير الضيف. مدعو في داهية إسرائيل. نعتذر. مدعو في 60 داهية. نعتذر. سبب بلاء العالم كله. يا راجل بلاش رجعيه بقى. وبعدين فيها ايه لما الراجل يعمل شويه تنازلات عشان يحصل على شويه مكاسب احنا ما نعرفهاش ويبيع شويه صغيره من مبادئ؟ بتبيع كل حاجه ليها قيمه في بلدنا. بتبيع دم الشهداء اللي زيك، هم اللي هيخربوا البلد ويضيعوها. معلش انا اسف، ولكن يعني الخطة كانت كده. رساله الحلقه: التطبيع خيانه. في معاهده سلام بين الحكومات بس اللي في القلب بالقلب. لازم تبقى محدد انت في انهي فريق، مع الرصين ومع التطبيع ولا ضد التطبيع. يسقط خطرة الاطفال. يسقط خطرة الاطفال. يسقط الاحتلال الاسرائيلي. يسقط الاحتلال الاسرائيلي. ما تنسوش تعملوا لايك لصفحه البرنامج سيلفي تيوب بالعربي وبالانجليزي، وسبسكرايب للقناه على اليوتيوب سيلفي تيوب، واشوفكم الحلقه الجايه.